من الشعائر الشيعية التي تدخلك الجنة، طبعا جنة الشيعة، وهي أن يضرب الشيعي نفسه ضربا شديدا على وجهه صفعات شديدة حتى يسيل الدم على وجهه، كما سنرى الآن يفعلون هذا. وبعد أن يضربوا وجوههم حتى تسيل الدماء أمام الضريح، أمام القبر، لعل الإله الذي يعبد عندهم الذي هو في القبر يرضى عنهم حينما يضربون وجوههم هذه الضربات، ثم يتسابقون في من يضرب وجهه أكثر بيده حتى يرضى عنه من في القبر. بالله عليكم، هل هذا دين؟ وهل يوجد دين يأمر أتباعه بهذا؟ يقول لنا أو كثير من المهتدين يخبروننا بأن هؤلاء والله يتعاطون المخدرات حتى لا يشعروا بما يفعلوا في أنفسهم. شعائر حسينية أم وساوس شيطانية؟